نعت الممثلة الكوميدية المغربية حنان الفضيلي والدها عزيز الفضيلي، ونشرت حنان على حسابها الرسمي بانستغرام صورة لشاهد قبر والدها، وكتبت على الصورة رحمة الله عليك أبي الحنون ونعم الأب، تعبيرا على حزنها الكبير لرحيل والدها. توفي الفنان المعروف عزيز الفضيلي يوم 21 نوفمبر في عمر 78 سنة، وكان سبب وفاته هو إصابته بوباء كورونا خلال رحلته لدولة هولندا لزيارة ابنته، ودخل أحد المستشفيات بعد ما تدهورت حالته الصحية. رحمة الله عليه، وإنا لله وإنا إليه راجعون.